كيما راكم تشاهدوا، هادو مساكن مغبونين على كل حال. هادو في السداس قال لكم صابونه ب 8 ملايين للواحد. هادو فيهم غير القرون على كل حال. نواصلوا. المهم حاجة خفيفة هكذا، يعني السوق نقولوا راهو عامر، ماشي فرفر، ولكن كاين خير الله يبارك كاين. شوف خونا وش رانا الله يبارك، شوف الله يبارك قوة. قال لك ساومتو سفيتو خلصوا ب 12 مليون، ولكن شباب مازالوا خروفه. هذه هي. اذا نواصلوا ونشاهدوا، يعني كما نقولوا فرس ساومنا لكم جميع انواع الكباش هنايا بسوق خميس الخشنة. السوق كما راكم تشاهدوا راهو عامر شوية الله يبارك. تغطية خوكم ناصر مازالها متواصلة حتى يعني آخر يوم تاع العيد بإذن الله. على بالي بلي كيما قال لكم خونا الصغير راهو غالي شوية par rapport الكبير، اذا شنو كاع الكبار ما تجيش الصغير يا خويا. شنو الصغير اللي فيه الفايدة، الكبير ما فيهش. خلاص كيما قال لكم. هذو شحال داروا فيه؟ داروا 79 كيما قال. Bien sûr نحيو دائما خاوتنا من les سيسار bien sûr الله يبارك. هكذا اذا تغطية خوكم ناصر مازال متواصلة، قلت لكم طيلة ايام العيد ان شاء الله حتى يخلص العيد باش نحبسوا الكيباش، يعني باش خلاص التغطية الخاصة هذه. بيبي بارك الله فيك، يعطيك الصحة شيخ، واش راك؟ Ça va لاباس راك مليح؟ اذا هكذا يعني خدت لكم جولة رائعة هنايا بسوق خميس خشنه، نقول لكم تهلاو في رواحكم، سلام.